مساء الخير وأهلا وسهلا بيكم في قناتي مع شيرين. النهاردة هنعمل مع بعض أحلى وأجمل وأطعم وصفة للمنجوليان بيف. وصفة تحفة جميلة جدا جدا، أتمنى إنها تعجبكم وتنال رضاكم. ولو أول مرة تشوفوا قناتي ياريت تعملوا اشتراك وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد، وياريت نوصل الفيديو لأكبر عدد من اللايكات. عايزة لايكات كتير قوي قوي عشان تدعموا القناة إنها تستمر وتنجح. بيكم وليكم شكرا، ويلا بينا نبدأ نشوف الوصفة. ودي معانا المقادير اهي. عندنا 500 جرام من لحمة كده تكون نوعها طري شوية، هنقطعها بميل كده. وعندي معلقة ونص من المرقة، مرقة يعني تكون مرقة فراخ، مرقة لحمة. وعندي كمان صويا صوص، عندي معلقة كبيرة صويا صوص. وعندي 3 معالق كورن فلاور أو نشا، دول 3 معالق صغيرين. ونص معلقة من البيكنج صودا أو بيكربونات الصودا. دي فايدتها ايه؟ انها بتطري اللحم وبتسرع التسوية. هندوبهم مع بعض شوية. هتكلم معاكم بقى على قطعة اللحم. قطعة اللحمة يا جماعة أنا عايزة قطعة تكون طرية حلوة، يعني مثلا بيف ستريبس، ريب آي، انتركوت، بتكون شريحة رفيعة شوية وبنقطعها بميل بزاوية كده شوية زي ما حضراتكم كده شايفين، علشان كمان تبقى تستوي معايا بسرعة. هنحط اللحمة في الصوص اللي احنا عملناه ده، وهنقلبهم كده مع بعض ونسيبها شوية على جنب. بس قبل ما نسيبها هنحط عليها شوية من الفلفل المجروش المطحون فريش زي ما حضراتكم كده شايفين، بيفرق كتير في الطعم. حبة حلوين كده على حسب حبكم للفلفل، بس هو بيدي ريحة وطعم حلوين جدا. هنقلبهم مع بعض وهنسيبهم على جنب شوية. هنعمل بقى الصوص بتاع التسوية بتاعنا. هنجيب بولة كده، هنحط معلقة كبيرة من النشا، ممكن نحطها مع الصوص دلوقتي وممكن نحطها مع شوية مية صغيرين في الآخر. وهنحط كمان صويا صوص، عندي ربع كوباية صويا صوص. وعندي معلقتين كبار زيت ذرة. هنقلبهم مع بعض شوية علشان ندوب النشا. وعندي ربع كوباية من المرقة، مرقة الدجاج لو عندنا شوربة في البيت، أو شوربة لحمة، شوربة فراخ أو شوربة لحمة. تمام. هنقلبهم مع بعض شوية. وكمان عندي هنا في المقادير يا جماعة 3 معالق كبار من السكر البني. أنا في الحقيقة نسيتهم، بس أنا حطيتهم بعد كده اوت الكاميرا. في الوك سخنة جدا هنحط شوية زيت بسيط كده، وهننزل الشرايح بتاعة اللحمة زي ما وريتها لحضراتكم كده. لازم تاخد صدمة، لازم الوك تبقى سخنة جدا. هناخدهم على مرحلتين او على حسب الكمية، علشان انا مش عايزة اللحمة تنزل مية زي ما احنا شايفين كده بالظبط. وهنقلبهم ما بين الحين والاخر على الناحية التانية. الوصفة دي طعمها جميل جدا وسريعة.
فلو احنا حابين ان احنا نعمل حاجة طعمها جميل وسريعة ما بتاخدش وقت، تالي الوصفة دي هتكون مناسبة. اللي هحس انها اخدت لون حلو انا هشيلها، وطبعا بتبقى دخلت في جزء كبير من التسوية. زي ما حضراتكم شايفين. هنزود شوية زيت بسيط برضو، ونكمل الجزء التاني من شرايح اللحمة. بس يا جماعة قطعة اللحمة هنا بتفرق كتير في الوصفة، يعني لازم بجد ننقي حتة حلوة جدا من اللحمة، بيف ستريبس او ريب اي او انتركوت، وتكون شريحتها مش سميكة قوي، ونقطعها بميل بزاوية كده شوية. هنشوح الجزء التاني كمان، ولما ياخد معانا برضو لون من الجنبين حلو هنشيلها. كده تمام. كده انا خلصت اللحمة كلها. في نفس الوك هنزود شوية زيت، في نفس الوك مكان اللحمة على طول هنزود شوية زيت بسيط زي ما احنا شايفين، وهننزل عليها واحدة بصل كبيرة او ميديم براحتكم، متوسطة الحجم كده، متقطعة جوليان كده، بس يكون سميك شوية. انا مش عايزاه يستوي طبعا قوي، لازم يبقى كده شوية بيقطم. وهنزل عليها بزنجبيل مفروم فريش وتوم، يعني حتة زنجبيل كده حوالي 4 سنتي، و4 فصوص توم كبيرة هقطعها شرايح. هنشوحهم مع بعض شوية لحد ما اشم ريحتهم. هنزل عليهم بفلفل احمر مجفف، انا الحقيقة ما كانش عندي غير النوع الصغير ده، ممكن تستخدموا اي نوع انتوا بتحبوه وتقطعوه كده صغير شوية. تمام. هشوحهم مع بعض شوية، مش عايزة تاني مرة هقول لحضراتكم مش عايزة الخضار يستوي. هننزل على طول بالصوص اللي احنا عملناه في الاول، وهنقلبهم مع بعض شوية. مش عايزة الخضار يدوب يا جماعة، انا بس هديها كده شوية صغيرين على النار، وبعد كده هنزل عليهم اللحمة. الوصفة دي فظيعة، ريحتها جميلة وطعمها يجنن وسريعة. اتمنى ان انتوا تجربوها وتقولوا لي رأيكم فيها. هنقلبهم مع بعض شوية، وهنزل عليها كمان بشوية من الفريش الفلفل الفريش المجروش، حبة حلوين كده. وهقلبها. طبعا هي كل ده بتاخد وقتها يا جماعة انها تستوي، يعني انا هنا قبل ما انزل البصل كنت سبتها شوية تستوي كويس، ولو حسيتوا انها بدأت تنشف ومحتاجة شوية مية حاجة بسيطة قوي تدوها لها، هي مش المفروض يبقى فيها صوص قوي يعني. ونزلنا عليها البصل زي ما حضراتكم شايفين، اخدناها تقليبة وقدمناها في الطبق، وهنزينها ببصل اخضر تاني مفروم، وفلفل احمر مجفف. الوصفة جميلة جدا جدا، طعمها وريحتها تحفة. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش تقولوا لي رأيكم في الكومنتات، رأيكم يهمني جدا. وما تنسوش تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. شكرا ليكم، كنتم مع شيرين. باي.